برحب بحضراتكم مرة ثانية في الحياة اليوم. امبارح المستشار هشام القرموطي المحامي العام لنيابات امن الدولة العليا احال 9 متهمين، 3 مصريين و6 اسرائيليين، منهم 4 بيعملوا في جهاز المخابرات العسكرية الاسرائيلية المعروف باسم امان، احالهم لمحكمة جنايات الاسماعيلية والتهمة التخابر لصالح المخابرات العسكرية الاسرائيلية ونقل معلومات عن اماكن انتشار القوات المسلحة ومقار الاجهزة والاكمنة الامنية، وده كله كان بقصد الاضرار بالمصالح القومية للبلاد. وطبعا موضوع كبير جدا وقضية في غاية الحساسية وفي غاية الأهمية عشان نعرف أكثر عن تفاصيل القضية دي، وهل الأجهزة الأمنية المصرية عادت لقوتها بعد الكشف عن الخلية دي، وهل المعلومات اللي نقلتها هذه الخلية بالهجمات على المواقع الأمنية في سيناء بعد 30 يونيو، بعد ثورة 30 يونيو، يعني أثرت على الوضع الأمني في البلاد. علشان نعرف أجوبة على هذه الأسئلة وغيرها بيسعدنا ومن حظنا الكويس انه يكون معنا في الاستوديو دلوقتي الخبير العسكري والامني اللواء سامح سيف اليزل، رئيس مركز الجمهوريه للدراسات والابحاث السياسيه والامنيه. بنرحب بحضرتك سياده اللواء. سياده اللواء، الخليه والمعلومات اللي يعني بتتداول عن الموضوع ده بتقول ان الخليه دي كانت بتعمل من 2006 لغايه 2013، يعني تقريبا حوالي 7 سنين. طيب الامن كان فين؟ طيب هو واقع الامر انها بدات من 2009. 2006 كان لسه يعني في المراحل الاولى، لكن الشغل بالفعل بدا من 2009. لكن كان هناك متابعه دقيقه بالتفصيل كل عناصر الخليه، وايضا تطورات هذه العمليه سواء كانت بالاتصالات الاولى ثم الدخول الى اسرائيل ومقابله ضباط المخابرات الاسرائيليين في داخل الاراضي الاسرائيليه وعوده الجواسيس مره اخرى الى البلاد. كان هناك متابعة دقيقة إلى أن تم إصدار القرار بالقبض على المتهمين الموجودين، هم 2 محبوسين والباقي في هاربين وأيضا في ضباط المخابرات الإسرائيليين. طيب الخلية دي كان ليها دور في اللي حصل في الفترة الأخيرة؟ طيب هو التكليف اللي كان مكلفين به من جهاز الأمان وهو المخابرات العسكرية الإسرائيلية كان متابعة أوضاع القوات المسلحة المصرية في سيناء، خاصة بعد 2011 بعد ثورة 25 يناير، ثم بعد ذلك أيضا متابعة العناصر الفلسطينية الهاربة واللي بتتسلل عبر الأنفاق، ومتابعة الأنفاق نفسها، ثم في النهاية أماكن الدوريات وكمائن القوات المسلحة المصرية والشرطة في سيناء. ده كان الهدف الرئيسي لهذه الخلية. طيب انا استاذن حضرتك يا سياده اللواء، هنعرض دلوقتي صورتين ل2 من المتهمين ال9 اللي ظبطتهم، او اللي يعني 2 من المقبوض عليهم. لا، هم الاثنين دول هم المقبوض عليهم. نعم. ودي اول مره. وده اول مره نعمل له. طيب اول صورتين ل2 من المتهمين في خليه التجسس المبحوثين. اول صوره المتهم عوده طلب، دي الصوره الاولى، ده موجود في سجن طرة دلوقتي. ده المتهم الاول. ده المتهم الاول، وده المتهم الثاني سلامة ابو جراد. ده المتهم الثاني. ده المتهم الثاني. ده محبوسين. الاثنين محبوسين في طرة. نعم. تمام. يبقى احنا عرضنا على حضراتكم في الحياة اليوم اول صور ل2 من اللي اتقبض عليهم في الخلية اللي ظبطتها الاجهزة الامنية المصرية. طيب هل في صور للمتهمين الاسرائيليين؟ في معلومات كامله عن في بعض الصور لضباط المخابرات وهم المتهمين الاسرائيليين. بقيه المتهمين في 2 برضه من بدو سيناء موجودين في داخل اسرائيل متجنسين بالجنسيه الاسرائيليه. هو حمى المتهم الاول. حمى المتهم اللي هو عبد الله سليم الرقيبة، وده ساكن في منطقة أفاكيم بإسرائيل. كان قد اتهم في سنة 90 في قضية أمن دولة عليا بتجنيده أحد الأشخاص المصريين للعمل مع المخابرات الإسرائيلية في سنة 8 في سنة 87. سنة 87 قام بعملية التجنيد. حمى المتهم الأول. حمى المتهم الأول والد زوجته مباشرة، وهو اللي قام بتجنيد المتهم الأول واستدراجه أولا ثم تجنيده بشكل مباشر. يعني العمل زيتهم في دواهم. بالظبط كده. وهو نفسه جاسوس، يعني حمادة هو نفسه جاسوس، وكان متهما في قضية وخد 10 سنوات سجن في غيابي، لأن هو هرب إلى إسرائيل بتعليمات من إسرائيل، هرب إلى الجانب الآخر وعاش في إسرائيل. لكن في سنة 90 صدر عليه
حكم ب10 سنوات سجن نتيجة اتهامه في هذه القضية، وثبت بالدليل القاطع اتهامه في هذه القضية باعتراف المتهم الرئيسي اللي هو قبض عليه. ثم بعد ذلك بدأ يعمل مع المخابرات الإسرائيلية في تجنيد عناصر مصرية أخرى، وزي ما قلت هو ساكن في منطقة أفاكيم بإسرائيل، ونجح في تجنيد المتهم الأول اللي هو زوج بنته واستدراجه. ثم بدأ التعامل المباشر بين المتهم الأول عودة طلب إبراهيم برهم الرقيبة. الرقيبة دي هي القبيلة، وبدأ ذهب مرتين يعني في شهر 8 وشهر 12 2012 الى اسرائيل بتعليمات من ضابط المخابرات الاسرائيليه اللي كان بيشغله اسمه ابو رائد، وذهب تسلل من منطقه جبل الخروف على الحدود المصريه الاسرائيليه، وانتظرته مع دليل ومع المتهم الثالث مع المتهم الرابع، ثم دخل الى داخل اسرائيل وذهب الى منطقه بئر سبعه. كان بيقابلوه عناصر المخابرات الاسرائيليه في منطقه جبل الخروف ويعصبوا اعينهم ويضعوهم في سياره تابعه للمخابرات العسكريه الاسرائيليه ويقتادوهم الى منطقه بئر سبعه لتلقي التعليمات واخذ التقارير منهم. ويعصبوا عينيهم بيغموا عينيهم عشان ما يشوفش الطريق. كان التسلل بيتم بالليل، ورغم انه كان بيتم بالليل الا انه برضه كان بيتم تعصيب عيونهم عشان ما يشوفوا الطريق اللي داخل الى مكتب مخابرات. ده مكتب المخابرات الاسرائيلي، المخابرات الحربيه الاسرائيليه، لا في بئر سبعه، مش الموساد، ده مكتب المخابرات الامان اللي هي المخابرات العسكريه الاسرائيليه. نعم، وده تم مرتين بتعليمات، كل مره بيقعدوا 48 ساعة وبيعودوا بعد ذلك بنفس الطريق. طب احنا حضرتك سيادة اللواء واحنا بنتابع الموضوع ده امبارح كان في اتصال مع حضرتك وسألتك عن اذا كان فيه من ضمن الاسرائيليين دول عرب من عرب 48 كم واحد؟ لا هم عرب. هو سيادتك قلت لي عرب، قلت لك ايوه نعم في عرب، هم 2 بالفعل من بدو من اهل سيناء. مش من اللي هم الفلسطينيين؟ لا من اهل سيناء بس تجنس بجنسيه اسرائيليه تحديدا. هو اسمه محمد احمد عيد ابو جراد، تمام، وعبد الله سليم الرقيبه، دول من اهل بدو سيناء وتجنسوا بجنسيه اسرائيليه ويقيمون في اسرائيل الان. طيب حضرتك قلت لنا في بدايه اللقاء انهم بدات العمل، الخليه دي بدات العمل من 2009. لا العمل الفعلي. يعني بدا الاجراءات. لكن سؤال، ما مدى الضرر الذي لحق بالامن القومي المصري منذ ذلك التاريخ؟ لا هناك ضرر طبعا كبير، لان بدهم معلومات كامله عن اماكن دوريات القوات المسلحه والكمائن الموجوده في الطرق، ايضا تحركات القوات المسلحه عندما تتحرك في اي اتجاه، اضافه الى معلومات اخرى عن الروح المعنويه الموجوده في قبائل سيناء، عدم الاستقرار الامني وشكله، الجهاديين اللي بيقوموا بعمليات ضد الدوله وضد القوات المسلحه. يعني جميع ما كلفوا به هذه الشبكه من معلومات تم يعني اداء بالمعلومات على قدر الامكان، وكان معهم ادوهم شرائح تليفونات من شبكه اورنج الاسرائيليه علشان التخاطب بين ضباط المخابرات وبين المتهمين. عاده سيادة اللواء هل الاجهزه الامنيه عفوا بتتمهل قبل الكشف عن طبعا. طبعا يمكن حضرتك سالتني امبارح لماذا التاخير؟ لا التاخير ده لازم عشان قضيه امن دوله عليا وتجسس وشبكه تجسس مع مخابرات اسرائيليه، وهي مخابرات طبعا لها باع في هذا العمل. لابد ان انت تجمع ادله وقرائن وادله ومستندات كامله حتى تقدمها للقاضي للنيابه ثم القاضي حتى تضمن الحكم على المتهمين بما يعني بالقانون. فاعتقد ان ده اخذ فتره لاستيفاء البيانات والمعلومات والتحريات. طيب واحنا بنتكلم مع حضرتك ما زلنا بنعرض صورتين للمتهمين اللي اتقبض عليهم بالفعل. المتهم الاول عودة طلب ابراهيم برهم الرقيبه، والمتهم الثاني سلامه ابو جراد، سلامه حامد محمد فرحان ابو جراد، والاثنين موجودين في سجن احد السجون في مصر. احد السجون المصريه. طيب المتهمين نقلوا معلومات عن اماكن الاكمنه، مقرات الاجهزه. طيب ما حاجه اسرائيل الى هذه المعلومات الامنيه؟ لا طبعا مهما كان هناك اتفاقيه امن، سلام ما هو ده اللي انا عاوز اقوله واسرائيل، الا ان جمع المعلومات مستمر من الطرفين. يعني احنا في قاعده بنقول عليها دائما. ما انا عندي سؤال تاني يعني استطراد. لا عارف هتقول لي لا احنا برضه بنجمع معلومات. عارف هتقول لي كده. يعني مش عايزين طبعا نخش في تفاصيل، لكن هي الفكره كلها هناك قاعده في الامن ان عدو اليوم
هو صديق الغد، وصديق اليوم هو عدو الغد. وبالتالي ليس معنى ان احنا عندنا اتفاق سلام مع اسرائيل ان احنا نبطل نجمع معلومات عن اسرائيل او عن اي دولة اخرى، لان المفروض ان انت اجهزتك اساسا اجهزة جمع معلومات مستمرة تحسبا لاي طارئ، تحسبا لاي ظرف يعني. وبالتالي هم بيعملوا نفس القاعدة ويعني شبكات مستمرة يعني. طيب هل نقدر نقول انه المعلومات الامنية والمعلومات العسكرية، اماكن تجمع القوات، اماكن الاكمنة المتحركة والثابتة في شبه جزيرة سيناء، هل ممكن اسرائيل بطريقة ما ووصلتها للجماعات التكفيرية؟ بص، لم يثبت في هذه القضية ذلك، ولكن ثبت في القضية ان هم كانوا بيتابعوا عناصر تهريب الاسلحة من سيناء الى قطاع غزة عن طريق الانفاق، ومن قاموا بها في اربعة اسماء تحددوا بالفعل كانوا بيهربوا هذه الاسلحة من الانفاق. ايضا كان هناك اسماء كانوا هم مهتمين ايضا وسألوه عدة مرات المتهمين المقبوض عليهم عن تهريب الافارقة من الحدود المصرية الاسرائيلية واماكن التهريب ومن يقوم بالتهريب. وفعلا في برضه تم تحديد 5 اسماء تحديدا معروفين هم اللي بيقوموا بزعماء عمليه تهريب الافارقه من شمال وجنوب سيناء، تحديدا جنوب سيناء، الى اسرائيل. كانوا بيسالوا عن هذا الكلام وهم اعطوهم هذه المعلومات ايضا. ضباط المخابرات الاسرائيليه تحروا وطلبوا التحري عن 3 افراد تحديدا ايضا على اساس ان هم دول يمكن ان يتم تجنيدهم بعد كده، وايضا اداهم معلومات عن هذا. طلبوا منه ايضا او طلبوا من الشبكه تحديد اماكن اجهزه الامن والمخابرات الحربيه والعامه في داخل سيناء وتم ابلاغهم بها. تمام. ست اللواء، واحنا بنتابع القضيه المهمه دي والخطيره، لابد ان يتبادر في الذهن اسئله يعني تحمل قلق كبير في المجتمع المصري. هل مصر مخترقه؟ فكره الاختراق يعني احنا خلينا برضه نحدد ما هو الاختراق. الاختراق يعني ان هناك اجهزه مخابرات اخرى تعمل على جمع المعلومات من مصر. اذا كان ذلك هو معنى الاختراق فالاجابه نعم. لكن لو كان الاختراق يعني اختراق اجهزه امنيه بواسطه عناصر تجسس او عناصر تخريبيه فبالاجابه بالقطع لا طبعا. يعني اجهزه المخابرات بتاعتنا واجهزه جمع المعلومات بتاعتنا لا يمكن اختراقها باي عنصر مهما كان من اي دوله، لا اسرائيل ولا غير اسرائيل تستطيع تجنيد اي فرد داخل اجهزه المخابرات بتاعتنا ايا كان. وما حصلش على فكره في التاريخ يعني منذ نشأة المخابرات العامة والمخابرات الحربية في مصر لم يحدث على الاطلاق. طبعا ده لا يمكن يحصل يعني. دي معلومة ناس معلومة يعني لا يمكن يعني ده صعب مش صعب، ده مستحيل ان يتم. استحالة ان يتم اختراق باي عنصر من اي جهاز ايا كان مع ان ده بيحصل في الدول الاخرى. لا الحمد لله مصر لم يحدث فيها ولا حادثه واحده. على فكره انا بقول معلومه صحيحه مش بقول معلومه رفع المعنويات. لم يحدث اطلاقا من اي جهاز ايا كان من اول اكبر جهاز في العالم الى اي اجهزه اخرى ان تم اختراق اجهزه المخابرات العامه او الحربيه بعناصر اجنبيه او شبكات تجسس. لم يحدث. انا بشكر حضرتك وبنحيي جهاز المخابرات والاجهزه الامنيه المصريه اللي استطاعت القبض على هذه الخليه او كشف الخليه والقبض على بعض عناصرها، واللي احنا عرضنا صور 2 من اللي مقبوض عليهم بالفعل وموجودين في احد السجون المصريه. بشكر سياده اللواء سامح سيف اليزل، لكن طبعا هو علشان تاخر معانا هنخليه معانا الفقره اللي جايه هنناقش فيها موضوع مهم جدا وخطير، موضوع ابعاد ما يحدث في اثيوبيا مما يتعلق بسد النهضه. وطبعا سياده اللواء هيكلمنا عن البعد الامني في هذه القضيه الخطيره. خليكم معنا، نلتقي بكم بعد الفاصل.